This is Beat Production. شجرة لزعتها بأرض البيضة انتشر بين البشر، ناس بقلبهم حريق ما عرفوا الحريق انتشر، بيدخني سودا بيخترق ورئيس قاعد على الكرسي، طوائف ايد بايد ما همهم لوني او حزبي، بايدي عالم لبنان بس انت بايدك شو همك مال وهمك سلطة، خضر لبنان انهبتوه. شو كان بدك مني بعد؟ بدك ياني اترك ارضي؟ عالم لبنان احترق، بدك بعد تحرق ارزي؟ يا شعب وينك لا توعى، خليك غافي على حزبه وقتها ضميرك يقلبك، يلا رجع روح انتخبه. والضرايب عم تنزاد، وضع البلد والمعيشة زبالة بعضها عالطرقات، بس صدقني منا عيشة. يا شعب خليك ساكت، خليك ماشي على العميانة، قسموها طائفية وبيقولوا ما فيها ديانة، خايفان اليوم اوعى ما اخلق من جديد، امبارحة صاحبي راح من وراكم صار شهيد. انا لو محلكم كنت بضرب بايدي على الارض وبترك سلاحي واقف هون. شو حيقدروا يعملوا؟ حيركضوا مثل الصراصير والشراطين، لانه انتم حاملينهم، هن شادين حالهم فيكم. انتم شو عم تعملوا هون؟ واقفين بوجه الناس، واقفين بوجه بلدكم، لتنكركم انتم واقفين هون. This is Beat Production. زدتوا بقلوبنا جراح، بيي خبرني خبرية، أنا فعلا من لبنان لتعيشوا وتكبروا فيي، بيي هلا بالغربة عم يشتغل يومية، من ورا هالنواب صرنا بلد طائفية، بدنا نطالب بلبنان، بدنا نطالب بالحرية، اللي كان طالب جمعات ما معه يدفع يومية، هيدا لبنان هيدا اللي بحلم فيه، يا سياسي خلص بقى يا نايب حسك خفيه.